يا ترى شو اللي راح يصير لو انقطع الأكسجين 5 ثواني عن العالم؟ أول شي راح يصير انهيار كبير في المباني، من أعلى ناطحات السحاب لأصغر بيت ريفي، لأنه الخرسانة بدون أكسجين هي مجرد غبار. تاني شي رح تندمج المعادن مع بعضها، لأنه الأكسجين هو يلي عم يعطي للمعادن طبقة الأكسدة الموجودة بالمعادن اللي عم تمنعها من الالتحام. ثالث شي والأهم والأخطر على الإطلاق هو انهيار القشرة الأرضية المكونة بنحو 45% من الأكسجين، ورح تستمر بالانهيار حتى توصل لمرحلة السقوط الحر. وآخر شي، إذا عجبتكم المعلومة لا تنسونا من اللايك والمتابعة.